السلام عليكم خاوتي، اليوم جيناكم من المكتب تاعنا من ولاية باتنا ودرنا لكم مفاجاة كبيرة بربي ان شاء الله. جبنا هنايا شريكنا جانا لولاية باتنا، Mister Joe. Say to him hi, Joe. Hello everyone, I'm very glad to come here. It's a very beautiful city and very comfortable here. I like this city. خوتي هنايا في HTM Auto صفر ربي ان شاء الله رانا نوجدوا لكم في مفاجات كبيرة العام الجديد. خوتي، هذا رانا نديروا في ان شاء الله في شراكات باش نقدروا نوفروا لكم السيارات الجديدة من المصانع مباشره، تسمى تخرج برخص التصدير تاعها من المصنع، سواء الفولكس فاجن بربي ان شاء الله راح نقدروا نوفروا لكم سيارات التيروك، الجولف huit، وعندك طارو. عندنا في الجيلي راح نوفروا جيلي كوري بربي ان شاء الله ال full option، وراح ال full option عندك جيلي كوري ال manuel وال super بربي ان شاء الله راح نقدروا نخرجوهم. وعندنا في الليفان، عندنا الليفان الانترناسيونال راح نقدروا نخرجوها برك. عندنا الانترناسيونال راح تكون في ال manuel، في الاوتوماتيك، راح تكون ان شاء الله des prix ملاح. عندنا ثاني كيا بربي ان شاء الله نقدروا نخرجوها لكم. خاوتي، استناونا الاسبوع القادم ان شاء الله نبداو نحطوا لكم العروض تاع HTM Auto صفر خاوتي مع شريكنا مستر جو من الصين. بربي ان شاء الله راح نديروا لكم اسعار ما شاء الله، وراح تكون ان شاء الله نقدر نوفروا لكم باذن الله، يعني راح نوفروا لكم السيارات الجديده. العروض تاعنا نبداوها من السنة الجاية ان شاء الله، ترقبونا باسعار خياليه. سلام الله عليكم.